Monde, Azul fellawen, مساء الخير عليكم. اذا قلتها لكم كامل باللغات. J'espère que tout le monde va bien. Donc كيما صارت العادة نكملوا في حلويات العيد. اذا الحلوة اللي خيرت لكم اليوم هي حلوة bien sûr نتاع الزمان. Donc واش هو le croquis. Donc كامل تعرفوا le croquis وكامل تحبوه. Donc le croquis هذايا حبيت نديرو au chocolat ها، وكاين تاني le croquis vanille nature. Donc le croquis هذا au chocolat واش يلزمنا باش نديرو فيه؟ عندكم هنايا la farine. La farine هنايا ما مديتلكمش المقدار شحال parce que نديرو la farine jusqu'à ce qu'on obtient une pâte. عندكم هنايا à peu près 250 grammes de l'huile végétale bien sûr، وهنا عندكم 4 حبات بيض، وهنايا كاين 300 غرام تاع سكر cristallisé، هنا عندكم 15 غرام تاع la levure chimique اللي هي la poudre à pâte، وهنايا bien sûr عندكم le cacao، يعني ماذا بكم يكون شوية foncé ها. Donc هنايا عندكم واحد 20 غرام تاع le cacao. اذا نروحو نبداو نديرو هاد le croquis. Bon، باش نبداو انا ماذا بكم يعني ديروه dans un pétrin ولا un batteur، تقدروا ديروه au fouet، mais لازم يعني تطلعوا مليح le sucre avec les œufs باش يجيكم le croquis ديالكم مليح. Donc هنايا je vais mettre les œufs، هاوليك نزيد معاه le sucre. Donc هادو زوج رايحة نخلطهم حتى vraiment يرجع لنا، يعني يذوب un peu de volume ويذوب لنا كامل هذاك السكر داخل البيض. Voilà، donc نحطو هنايا في le pétrin. Bien sûr on change، ما نديروش ب la palette، donc on va le mélanger avec le fouet. Voilà اللي هو هذا. Donc نديروه يدور. Bon، هذاك le mélange تاعنا donc تخلط ها، il a doublé un peu de volume، le sucre ديالنا وداب. Donc نفرغو في le saladier parce que ماذا بينا la farine، كي نديرو la farine الا نمسوها باليدين تاعنا باش نشوفو la consistance تاع la pâte، parce que كي ديروها ب la machine ما نعرفوش la pâte تاعنا est-ce que خصت الفرينة ولا درنا فيها زيادة تاع la farine. Donc ماذا بكم ديروها بيديكم la farine، ما ديروهاش ب le batteur. Donc voilà، بعد ما خلطنا مليح le sucre avec les œufs، donc واش نديرو؟ نزيدو l'huile ديالنا. ها هاي ليك. Donc l'huile ديالنا نديرو بالعقل هكذا ونخلطو، هاي ليك نخلطوها كامل. تقدروا utiliser ولا حبيتو le fouet، mais même avec une maryse ça peut faire l'affaire. هاي ليك، voilà نحطوه مليح. هاي ليك وكامل هذيك الزيت هنا. Et voilà، donc on va mélanger tout. هاي ليك. ودوكا واش نديرو؟ دوكا نديرو la farine ديالنا ونزيدو la levure. Donc la farine، je vais juste prendre une cuillère. Voilà، donc la farine حنايا نديرو بشوية بشوية حتى نتحصلوا على عجينه ما تكونش bien sûr يابسة، donc الا تكون vraiment طرية وتتلاصق légèrement في اليدين. Voilà، نديرو بالعقل هكذا. هذيك نزيدو la levure. Voilà، donc هنا عندكم 15 grammes de levure chimique et je continue à mélanger. يعني الخليط هذا راح يجيكم vraiment خفيف، تحسوا به خفيف parce que طلعنا السكر والبيض مع بعض. هناك نزيدو يعني la quantité هذه اللي عطيت لكم راح تخرج لكم يعني لاباس عليها، mais الا حبيتو ديروا juste une petite quantité ديروا la moitié تاع la recette، كلشي قسموه على زوج. ديروا par exemple عبر تاع زوج حبات بيض، donc زوج حبات بيض ديروا à peu près 150 غرام تاع سكر، ديروا 125 غرام تاع الزيت، وتزيدوا à peu près 7 غرام او 8 غرام de levure chimique plus 10 غرام de cacao، يعني كلش تقسموه على زوج. Voilà donc هنا اخواتي نستعمل يديا باش نشوف la pâte ديالي. Voilà donc هنايا نحس لها بلي خاص مخصوصة شوية la farine، donc نزيد لها ونخلطو. Voilà انا هنايا نحس la farine ديال la pâte ديالي c'est bon، ما نزيدلهاش. هايليك تلمدت لي كامل. Voilà راح نقسمها على زوج، النص نخليه blanc والنص نزيد له le cacao. كما راكم تشوفوا هايليك تجيكم يعني تتلاصق، ما تجيكمش ناشفة، تجيكم شوية تتلاصق. Voilà هايليك اخواتي la pâte ديالكم كيفاش تجيكم يعني طرية، تجيكم شوية تتلاصق شوية ماشي بزاف. Donc نقسمو la pâte تاعنا en deux كما راكم تشوفوا. Voilà في النص نديرلو le cacao والنص bien sûr نخليه هنا. Voilà donc ناخدو الكاكاو les 20 غرام de cacao ونزيدوه لداخل ونخلطوه، نخلطوه هكذا بالعقل. هانيك يعني انا نوريكم كيفاش ديروها au marbré، mais الا نتوما حبيتو تخلوه يعني simple blanc خلوه ديروه simple directement تفاصونيوه. Voilà alors هذيك notre pâte كيما راكم تشوفوا تخلطت كامل بالكاكاو، جات très très bien. Donc نبداو نفاصونيو notre croquet. نجبد هاد la pâte هذيك هنا. Donc انا رايحة نقسمهم على زوج باش ما يجينيش حربوش يعني بزاف خشين وطويل، parce que انا حبيت les croquets كي نقطعهم يجوني شوية صغار ما يجونيش كبار comme calibre commercial. Donc je vais partager ma pâte تاعي la blanche et le marron en deux. هايديك voilà ونبدا نفاصوني. Donc هاد le boudin نقسمو على زوج، نزيد هذا نقسمو على زوج. يعني نتوما la grandeur تاع le croquet ديالكم هذا يرجع لكم نتوما، تحبوه كبير تحبوه صغير. انا نحبو يعني moyen، ما نحبوش كبير. هاي ليك. Donc je vais rouler واحد هكذا blanc كما راكم تشوفوا هاوليك. ها نزيد نرولي le marron يعني au du chocolat هاوليك، نحطو قدامو هايديك، يعني يكون عندهم نفس الطول كما راكم تشوفوا. Voilà نحيكم هذه باش تشوفوا. Donc j'ai mis un marron هنا وزدت le blanc هنايا. نزيد نحبش هذا هكذا. Donc هذا نحطو فوق le marron. هاوليك، يعني الا تعكسوا les couleurs، تحطوا في الاول blanc مع ال marron، ومن بعد le deuxième étage هذا تحطوا le blanc فوق le marron et le marron فوق le blanc. Donc je vais étaler هادي au chocolat ونحطها فوق الحربوش اللي جاي blanc. هاي ليك. Donc الا تعكسوهم كما راكم تشوفوا، il faut تعكسوا les couleurs. نوريلكم برك، نقرب لكم la cam وتشوفوها. اذا اخواتي، هاوليك درت deux lignes blanc et marron، ومن بعد درت le blanc et le marron، يعني عكست les couleurs كيما راكم تشوفوا. Voilà، نوري لكم بالعقل باش تشوفوا bien. هاي ليك، vous voyez؟ وهنايا sur le côté، vous allez voir sur le côté. Voilà، donc الا يجيكم هكذا. Donc دوكا بعد ما درنا quatre boudins هذا فوق هذا، je vais rouler les quatre boudins ensemble. هاوليك، نروليهم هكذا، يعني ما تخافوش، روليو هكذا. هاوليك، روليو. En même temps ندورو هذا هكذا، هايليك، باش نعطيلو الشكل. Voilà، راكم تشوفوا j'espère. هايليك، يعني شغل ندورو هكذايا. هاوليك، الى يدور ونزيد نرولي. Voilà، نرولي هكذا. Donc نقسم le boudin تاعي en deux parce que طويل بزاف. هايليك. Donc هذا نخدمو à part، نروح نجبد واحد ونديرو. Voilà، donc دورو هكذا باش vraiment le dessin يجيكم vraiment شباب. هاوليك كيفاش يجيكم. Donc باش يجيكم يعني بزاف moucheté، ها نحكم هذا le boudin هذا اللي دورتو، نحكمو ونزيد نبلييه على زوج كما راكم تشوفوا. Voilà، هاوليك، نبلييه على زوج ونزيد ندورو. هاوليك، et bien sûr ندورو منها هكذا شويه. هايليك. يعني تقدروا ديروها الطريقه اللي درتها دوكا، تقدروا ديروها deux fois، trois fois ولا une fois. Voilà، donc كيما انا قلت لكم، le croquis ديالي ما نحبوش بزاف كبير، donc جاني un boudin شويه صغير ورقيق. Mais نتوما لا حبيتو le croquis تاعكم كبير، ديروا un grand boudin ويكون شويه خشين. هاي ليك اخواتي. Donc je vais prendre ma plaque، j'aplatis un petit peu comme ça، je vais prendre ma plaque ونحطو لداخل. Bon، نحط le boudin ديالي une plaque. هاوليك، essayez de ne pas يعني تجعدوه parce que راح يكبر لكم le boudin. Donc نفتح غير بالعقل هكذا. Voilà، ونحطوه هكذايا. Voilà، donc هاد la plaque هادية راح تديري deux boudins تاع le croquis، زيد واحد قدامو. هاكا يجيكم اخواتي. Voilà، كيجيكم هكذا. نزيد un deuxième. هاوليك، هذاك النص نحيناه، نكملو ندورو هكذا شويه. Voilà، ونحربشو هكذا شويه هكذا. Je vais le mettre en deux هكذا. هايديك، ونزيد ندورو. Voilà، ندوروه كيما هكذا تاني. Voilà، donc هكذا نسقمو ونحطو فوق la plaque. Voilà، يعني vraiment يجيكم un très beau décor داخل ومن الفوق. هاي ليك. نحطو فوق la plaque ديالي. Et voilà، سيو كيفاش تبعدوهم شوية parce que رايحين ينتفخوا و ils vont s'étaler un petit peu، يعني يطلقوا شوية رواحهم. هاوليك اخواتي كيفاش يجيكم le croquis. Voilà، donc نزيدو نكملو العجينة تاعنا. اذا اخواتي هاوليك، donc on a fini de façonner notre croquis كيما راكم تشوفوا. Donc خرجونا deux plateaux، هاوليك ils sont moyens. Donc le four راهو يسخن، كي يسخن نديرهم يطيبوا. اذا اخواتي le four ديالي راهو سخن، donc قبل ما نديرهم لداخل واحد نديرو ال simple، يعني كي يطيب نديرلو شوية تاع الشوكولا من الفوق للتزيين، وواحد نديرلو حبه بيض، يعني كسرت حبه بيض وخلطتها، نديرو من الفوق. هاك on va badigeonner avec un œuf، يعني من الفوق هكذا هاك. نزيدو deuxième، يعني التزيين هذا من الفوق، يعني هذا يعني يرجع لكم نتوما اخواتي تزينوه كما تحبوا. تحبوا ديروا له البيض وديروا له بالفرشيطه، ولا تحبوا تزينوه avec le chocolat après la cuisson. والفوق زينو كما تحبوا، ديروا noix de coco من الفوق، ديروا اللوز، ديروا الكاوكاو، يعني هذا يرجع لكم نتوما. انا هذا راني درت له البيض من الفوق وندير له شوية تاع اللوز هكذا، يعني concassé juste باش يجيني يعني décoré. هاوليك هاوليك ندير شوية هكذا من الفوق، نزيدو هذا كما قلت لكم. L'autre نخلوه يعني كي يطيب نديرو له شوية تاع le glaçage au chocolat. Voilà، هاذيك اخواتي. Donc le four راهو سخن، نديرو يطيب، نديرو واحد الفوق واحد لتحت. Donc le gâteau ديالنا طاب، donc نروحو نحيوه. Voilà هاوليك اخواتي كيما راكم تشوفوا، نحي هذا تاني. Voilà، donc هذا كما قلت لكم نديرو له le chocolat pâte à glacer، واللي ما عندهاش la pâte à glacer تقدر تستعمل ال chocolat en tablette، تذوبها soit au bain-marie ولا تذوبها au micro-ondes. وهذا bien sûr درت له اللوز من الفوق، donc هذا راح برك نقطعو، وهذا ندير له le chocolat. Donc voilà نديرو كامل هكذا كما راكم تشوفوا، ونخليه يعني ينشف. ها هايديك نديرو كامل sur la surface. التزيين تقدروا تزينوه يعني باش تحبوه، بال pistache concassée، ب noix de coco، بالكاوكاو، ولا تخلوه simple. اذا اخواتي دوك هذا نقطعوه bien sûr، تخيروا الموس اللي عنده يعني السنان، الموس تاع المنشار. Donc نحيو هادو les extrémités، c'est des déchets par exemple. Donc نقطعوهم هكذا غير بالعقل هايديك. Voilà، يعني صدقوني يعني من تحت او طايب. هاوليك كيفاش يجيكم اخواتي، يجيكم vraiment très joli، ها يجيكم marbré من الداخل. Donc نقطعو كامل هكذا ونجي نعاود نولي لكم ونقدمها لكم في صحن التقديم. اذا اخواتي هم ديك les croquis ديالنا كيما راكم تشوفوا، donc طابونا زيناهم هنايا، خليتهم هكذا juste باللوز. Voilà. وهنايا j'ai fait un petit peu de sucre glace, c'est juste pour donner de la couleur. وانتم يعني تحبوا ديروا هكذا ديروا، sinon ديروهم simples كيما قلت لكم. ودرنا شوية au chocolat avec، هنايا زدت لهم برك un peu de filet de chocolat blanc aussi, c'est pour donner aussi de la couleur. Donc هذه هي كيما راكم تشوفوها، وديك le marbré كيفاش يبان لكم. Voilà, c'est très très joli, hein. Donc و même يجوكم même طريين، voilà، ماشي يابسين. نتوما لا حبيتو يعني تقريوهم les deux côtés، تقدروا تقريوهم في les deux côtés، mais انا خليتهم هكذاك. Donc هذه هي. اذا اخواتي، ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. Donc جربوها في الدار، مليحة للعيد. Alors ما عليا نقول لكم غير تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع وصفه اخرى مع فاتي ديليس. الى اللقاء.